بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيديو خاص اولا شكر وعرفان للناس اللي راسلوني في فيسبوك، في صفحتي تاع الفيسبوك، سواء الناس اللي قالوا لنا مبروك العيد، سواء الناس اللي قالوا لنا مبروك الحج، سواء الناس اللي عندهم انشغالات وما رديناش عليهم، وخاصة الناس اللي عندهم ما يقارب حسب 13,000 commentaire ولا message اللي ما رديتش عليهم. راني باغي نجمع كل هاد الناس من كل البلدان. اولا تحية الناس من عين صالح، الاليزيل، للادرار، البشار، الابيض، سيد الشيخ، للبيض، البسكره، العنابه، الباتنه، الاغلبية تاع الولايات. هادو الناس اللي راسلونا ماهوش كاع الشعب. كي نهضر ولاية ماشي كاع ولاية راسلنا، معناها فيها عناصر. اي رانا نهضروا بالولايه كيما جماعة ويكيليكس تاع بشار، هذه هي خاصة. ماهوش كنتم ينشروا على السعداوي سليمان ولا يعني. نشوف باللي قالوا لنا مبروك العيد، قالوا لي مبروك الحج. من واجبي، الرجولة تقتضي انني ثاني انا نقول عليهم، نقول لهم الله يسلمكم، ربي يطول اعماركم. اما عملهم الصحفي داك شيء اخر، كيما ناس عين صفراء، عين صفراء نيوز، ثاني شباب ناشط ايضا ينشرنا في الفيديو تاعنا. اقتناع هذا كاش اللي سالهم، ثاني كثر خيرهم، وان شاء الله الرحمن الرحيم ان ربي يوهب لهم ثاني هما في بنيتهم مستقبل وحجه. الناس اللي من البلدان اللي منا ومنا، يعني ذكرت لبيت الشيخ، ذكرت بشار، ذكرت العباد، نذكر بسكره، قسنطينه، هذو ناس يتعاملوا معنا في الفيسبوك. وكاين بلدان راني ناسيهم درك، ماهوش الحديث باش نقعد نعدد في الولايات. هو يكثر خيركم، والناس اللي ما حجوش يوم ربي يطول اعماركم، وان شاء الله ربي يقبل لكم تحجوا ونعملوا ربي، نسال الله القبول، لان السر في الحج، تحج ولا ما تحجش، ان الاعمال تطلع عن ربي، هو الوحيد اللي يطلع على سرها. احنا نسال الله ان نيتنا زينة ونظن في ربي ظن الخير، ما نظنوش في الخالق ظن السوء. اذا احنا ظانين اننا ربي نساله القبول ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونظل نطلبوا من ربي انه يثبتنا، لان الثبات شيء عظيم، لان ذي دنيا فيها الزلات، فيها الهفوات، فيها الغفلة، وفيها وفيها. نسال الله القبول ونسال الله الثبات ليا وللناس اجمعين. راني ما نقدرش نرد على الناس كل، ولكن فضلت انني نجمعكم كل ونقول لكم عيد مبروك، ونقول لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، نسالكم ربي انكم قاعد تحجوا، وربي يطول لكم اعماركم، والشباب ربي ينصر هذه المستقبل. واصحاب الانشغالات راني نقول اليوم رجعت وربي اعطاني صحتي وراني سالما معافى، ونطلب ربي انه يخليني في صحتي ويخليني سالما معافى، واللي نقدر نديره نديره، لانني انا اول اللي ترشحت في 2002، قلت حتى ما كانش يوم وضحت شكون انا واش نقدر ندير، قلت انا ما نقدر ندير غير اللي قدرني ربي ليه. اليوم من بعد 15 سنة مازال راني نقول الكلام ذاته، انا ما نقدرش ندير حاجة ربي ما يبغيهاش ولا ما يسخرليش فيها. حتى اللي قصدني نقول له انا نمشي معاك، انا ندير المجهود، ولكن شرط ان ربي هو اللي كاشف العمل هذا، اذا ما بغاش ربي ما نتلامش، انما انا الناس تحاسبني على الرسالة كي نوصلها. وهذا هو اللي كنت باغي نرد على الناس كل، ويكثر خيركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.